جرب تلعب لعبة مريم في الساعة 3. oh shit، نسيت اغير الوقت، اوقف. تقول لي اسمي مريم، ولك حتى تشيم جونج يونغ هذا الكوري عرفت، انت هسه تقول لي اسمي مريم. هل تود مساعدتي؟ اي طبعا. okay، انا انسان طيب، شكرا. لا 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 داعي، لا داعي، ارجوك. اود ان اسالك سؤالا. قولي، ماذا تريدين؟ اقترب وانظر كم انا لطيف. جيت، يلا جاوبيني. أو كذابة. سؤال قبل ما نفوت. البيت هذا بيه تواليت؟ سؤال وجيه من انسان تافه، انما هنرد عليه. صراحة ما افوت بيت ما بيه تواليت. اعرف انه ما اكو بيت ما بيه تواليت، بس هذا ما بيه، ادري. ولا يهمك عيني، موجود، كل شيء موجود، مطبخ على تواليت على هذا، تريد تشتري ابيع لك اياه ب 35 مليون. لا عيني لا، انا بس جاي اشوف تاليتك وين تريدين توصلين بهاي اللعبة الخايسة. بس لحظة، هذا صوتك؟ صوتك هذا؟ ايوه ذا صوتي، ما ادري شنو السالفة، خبلتوني، سويت مقطع الساعة 3 بالليل، سويت ما ادري شنو، هو مريم واللعبة على اساس تخوف والناس سوت تبوق فايلات، خبطين. والله صدق تقولين تافه، صدق تافه، بس شنو انا سويت هذا المقطع على مود احصل شوية مشاهدات، كفي بيها شرنا يعني. بس تدرين شنو، صوتك كأنه جبار هذا اليمنى، يعني شوي يفيد بالعركة. صورك عندي حبي. تدرين اول مرة واحد يقول لي حبي؟ خبت العراقي ما يفيدكم اي شهر، امسح اللعبة. okay افتهمنا، هو انا هسه راح انهي المقطع هنا. ورا ما حملت اللعبة ولعبتها طلعت السالفة كلها كذب بكذب، اللي دخل اسوي مقطع هيجي كذابي وشوية اتعب عليه بالمونتاج على مود يطلع حلو وحصل كم مشاهدة وكم متابع. لهنا وصلنا نهاية المقطع. Peace. Give it to me, I'm a